الكلها سمسره والكلها تبيع وتشري في المواطن البسيط. المواطن هو بهيم القصير. انا سماها طبقه ولات منحطه، ما عادش طبقه عاديه. زيادات غير معقوله، الزوالي ما عادش يفكر لا في اللحم ولا في الحوت ولا هذه كل ما عادش يقدر عليها. اللي ياخذ في مليون ما يقدرش عليها، واللي ياخذ في 2 ملايين ما يقدرش عليها. نحب نخمم مع المواطن اللي قاعد ياخذ في 450 و600 الف كيفاش عايش. المواطن تو عايش ومش عايش. زيادات غير معقوله، فهمتني؟ هي تو نقولوا المعيشه، الماكله، على الاقل الحمد لله الواحد كل قدير وقدره. لا محالة الزوالي ما عادش يفكر لا في اللحم ولا في الحوت ولا في مشتقات الاجبان، هذه كل ما عادش يقدر عليها. معناها ابسط حاجه، شنو تتصورها انت؟ العجه ولات مشكلة اللي هي كانت اقل حاجة ينجم يطيبها الانسان. قاعدين نعيش بقدره الله، تعرف معناها بقدره الله؟ بقدره الله وعايشين على الهامش احنا تو. اللي ياخذ في مليون ما يقدرش عليها، واللي ياخذ في 2 ملايين ما يقدرش عليها. نحب نخمم مع المواطن اللي قاعد ياخذ في 450 و600 الف كيفاش عايش وعنده ثلاثة صغار وكاري، وربي معاه. انا سماها طبقه ولات منحطه، ما عادش طبقه عاديه. واحد يقول الحمد لله. جاب ربي هو فما القديم والفريب والواحد واحد هاو علاش قلت لك بقدره الله؟ العباد هاني تستنبط سروال قديم، سبادري كذا، فهمتني؟ ليه جديد؟ ما كيف باش يشري سبادري ب 300 ولا ب 400 الف؟ يعني ياخذ سبادري ب 70 ب 50 ويتنوش منه مغادي. الكلها سمسره والكلها تبيع وتشري في المواطن البسيط. هذه هي الحكاية باينه، يعني ماناش بهاليل ولا الشعب فايق فايق. ثم جماعة قاعدة تبيع وتشري فينا، pas plus. المواطن هو اقل بهيم القصير، الكل تطلع كان على ظهر المواطن مسكين. وراس ولدي فرد كلمه، يا فرد كلمه. المواطن تو عايش ومش عايش، الاسعار تشوف لا، فهمتني؟ المواطن ما عادش عايش، ياخذ في 500 شهريه، فهمتني؟ الضوء زاد، الماء زاد، ايش تعمل؟ وهم مغلين علينا الاسعار.